اللهم صل على محمد وآل محمد شريكا عبد الله اللهم صل على محمد الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياك نستعين اهدنا الصراط الذين غير المغضوب عليهم بسم الله قل هو الله أحد لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد الله بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الرحمن الرحيم إياك نعبد اهدنا الصراط الذين غير المغضوب عليهم بسم الله قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له أحد الله سبحان ربك الله شريكا عبد الله اللهم صل على السلام عليكم السلام عليكم اللجل اللجل يا مولاي اللجل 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 يا صاحب السماء اللجل اللجل اللجل